اهلا بيكم في وصفه جديده من مخبوزاتنا هنا على القناه. النهارده هنعمل العيش اللي انتوا شايفينه ده. هنستخدم فيه رز بلدي او رز بسمتي، الاوفر ليك اعمليه. هنجيب كوبايه، اي معيار كوبايه عندك تقدري تعمليه اعمليه، وعليهم 3 كوبايات ميه نفس المعيار، وهنحطهم على النار يستووا. بعد كده هنجيب 100 ملي او 3 ارباع كوبايه نفس المعيار الرز، وهنجيب معلقه كبيره خميره ومعلقه كبيره سكر، وهنقلب كله مع بعضه لحد الخليط ما يتجانس. نحاول الخميره يا جماعه تكون خميره جافه عشان تدينا نتيجه كويسه. وهنسيب الخميره ترتاح مع السكر واللبن لمدة 10 دقايق عشان تتفاعل مع بعضها. بعد كده هيكون الرز بتاعنا استوى زي ما انتم شايفين. لو في إمكانية برز بسمتي هيكون أحسن طبعا وهيدينا نتيجة أفضل. لو الرز بلدي نحاول إن احنا نغسله كويس يا جماعة عشان نسبة النشا اللي فيه تروح. بعد كده هنسيب الرز يبرد شوية وبعدين هنضيف عليه الخميرة واللبن. نحاول يا جماعة إن احنا نكون الخليط بتاعنا يكون متجانس، وما نحطش الخميرة على الرز لما يكون لسه سخن. يعني يا دوب يكون دافي كده قد حرارة الغرفة عشان الخميرة تديني مفعول بتاعها. وهنجيب كوباية دقيق نفس معيار كوباية الرز، وهنبتدي ننخلها. نحاول الدقيق يكون دقيق خبز عشان يدينا نتيجة كويسة. هنقلب ونخلي الخليط يتجانس مع بعضه. مش هنحاول ان احنا نحط كميه الدقيق كلها يا جماعه مره واحده، نحاول ان احنا نحطها واحده واحده عشان ما نهدرش الدقيق بتاعنا وتطلع العجينه بتاعتنا تدينا الشكل الكويس بتاعها. هنضيف الكوبايه التانية وبعدين هندخلها وبعدين هنقلبها. نحاول يا جماعه نبتدي بقى في الوقت ده نبتدي نعجن بايدينا. اول لما نحس ان الخليط بتاعنا بدأ يتجانس مع بعضه هنجيب زيت نباتي وهنعمل بايدينا ونحط على العجينه عشان العجينه بتاعتنا ما تلزقش وكمان تلم معانا. العجينه يا جماعه ما بتبقاش متماسكه قوي، يعني ما بتبقاش عجين زي العيش زي اللي احنا واخدين عليها، لا بتبقى طريه شويه. بنسيب زي ما انتم شايفين يا جماعه لحد ما العجينه بيبقى من المنظر ده. بنغلفها بالبلاستيك وهنسيبها ترتاح لمده من 20 دقيقه لحد ساعه الا ربع في درجه حراره المطبخ عندنا. طبعا انتوا عارفين كل واحد درجه حراره المطبخ بتاعته عامله ازاي. هنجيب القالب بتاعنا. لو ما عندناش متوفر القالب بتاع العيش او قالب التوست، ممكن نعملها في صينيه وممكن نعملها في حله. المهم ان احنا يكون عندنا ورقه زبده. لو القالب اللي عندنا تيفال عادي ممكن بقى نستعملها من غير ورقه زبده. العجينه بتاعتنا استاحت وخمرت زي ما انتم شايفين. طبعا شايفين العجينه يا جماعه عامله ازاي عشان النتيجه النهائيه تبقى طالعه بتاعتكم شكلها ايه كويس. ممكن لو عايزين نزود القيمه الغذائيه بتاعه العيش ممكن نحط له حبه البركه او سمسم او الشوفان. هتدينا قيمه غذائيه طبعا اعلى. وهنحاول ان احنا نزود القيمه الغذائيه لاولادنا. نحاول ان احنا نطلع العجينه يا جماعه ده صاحبي مش بيحاول ان هو يبوظ علينا الفيديو. طبعا مش هنسمح له بالكلام ده. يا ريت يا جماعه اللي ما اشتركش في القناه يعمل اشتراك عشان الحلقات بتاعنا توصله، ويعمل زرار الجرس عشان الحلقات الجديده تنزل له عنده على اشعاراته. نحط العجينه بتاعتنا في القالب. آه، لو ما عندناش ورقه زبده يا جماعه بنحط زيت في في مكان الخبز بتاعنا او في القالب بتاعنا، ونحطها في الفرن على 180 درجة لمدة 50 دقيقة. طبعا زي ما انتم شايفين قبل ما نحطها يا جماعة معلش في الفرن بنسيبها ترتاح لمدة 10 دقايق. نسيب العجينة بعد ما تطلع ترتاح لمدة ربع ساعة قبل ما نقطعها، وهيبقى بالمنظر ده. قولوا لي بقى في التعليقات عملتوها ازاي، وما تنسوش اشتراك في القناة، والسلام عليكم.